متابعينا الكرام، حياكم الله. اليوم جبنا لكم جبه على شكل عباية full جماليه. الموظفات انصحكم تاخذونها لان قطعه تجنن، ثلاث الوان. شوفوا الكلوش والجماليه، اللون الرصاصي مالتها. شوفوا الشغل مالتها، تصوير واضح. هذا الشغل الردن، وشوفوا لي اللي بالظهر، شوفوا الكسرات شلون حلوه. وهذا شغلها سحابه على طولها، full جماليه. شوفوا فيكت الظهر مالته، تصوير واضح. قياسات من 40 لحد ال 50. هذا اللون ال off white مالته، جمالية كلش راقيه. ردن بوري، تصوير واضح الردن، وبيها حزام تتحكم بيها بالعرض مالتها. وهذا اللون الزيتوني، ثلاث الوان متوفرة في مول شنشل فقط. جمالية كلش راقيه، قياسات من 40 لحد 50. تحياتنا لكم، حياكم الله.